ألا إن ربي قوي مجيد لطيف جليل غني حميد. رأيت الملوك وإن عظمات فإن الملوك لرب عبيد. تنافس في جمع مال حطام وكل يزول وكل يبيد. وكم بدا جمع أولو قوة وحصن حصين وقصر مشيد. وليس بباق على الحادثات لشيء من الخلق ركن شديد. وأي منيع يفوت الفناء إذا كان يبلى الصفا والحديد. ألا إن رأيا دعا العبد أن ينيب إلى الله رأي سديد. فلا تتكاثر بدار البلاء فإنك فيها وحيد فريد. أرى الموت دينا له علة فتلك التي كنت منها تحيد. تيقظ فإنك في غفلة يميد بك السكر في من يميد. كأنك لم تر كيف الفناء وكيف يموت الغلام الرشيد. وكيف يموت المسن الكبير وكيف يموت الصغير الوليد. ومن يأمن الدهر في وعده وللدهر في كل وعد وعيد. أراك تؤمل والشيب قد أتاك بنعيك منه بريد. وتنقص في كل تنفسة وأنت بظنك فيها تزيد. وإحسان مولاك يا عبده إليك مدى الدهر غض جديد. تريد من الله إحسانه فيعطيك أكثر مما تريد. ومن يشكر الله لم ينسه ولم ينقطع منه يوما مزيد. ولم يكفر العرف إلا شقي ولم يشكر الله إلا سعيد. ألا رب ذي أجل قد حضر كثير التمني قليل الحذر. إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر. تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر. يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر. ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر. يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر. يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر. وينسى القرون وريب المنون وينسى الخطوب وينسى الغير. وينسى الشهور تحيل الأمور فإما بخير وإما بشر. يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر. فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر. تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر. أرى لك ألا تمل الجهاز لقرب الرحيل وبعد السفر. وأن تتدبر ماذا تصير إليه فتعمل فيه الفكر. وأن تستخف بدار الغرور وأن تستعد لإحدى الكبر. هي الدار دار الأذى والقذى ودار الفناء ودار الغير. ولو نلتها بحذافيرها لمت ولم تقض منها الوطر. لعمري لقد درجت قبلنا قرون لنا فيهم معتبر. فيا ليت شعري أبعد المشيب سوى الموت من غائب ينتظر. كأنك قد صرت في حفرة وصار عليك الثرى والمدر. فلا تنس يوما تسج على سريرك فوق رقاب البشر. وقد
يقدم لذاك فإن الفتى له ما يقدم لا ما يذر. ومن يك ذا سعة في الغنى يعظم ومن يفتقر يحتقر. ترى العمر يضرب أمثاله لنا ويرينا صروف العبر. فلا تأمنن له عذرة فكم من كريم به قد عثر. فلا تأمنن له عذرة فكم من كريم به قد عثر. يحول على المرء حتى تراه يشرب بعد الصفاء الكدر. وحتى تراه قصير الخطى بطيء النهوض كليل النظر. أيا من يؤمل طول الحياة وطول الحياة عليه ضرر. إذا ما كبرت وغاب الشباب فلا خير في العيش بعد الكبر. رأيت الشيب يعدوك بأن الموت ينحوك فخذ حذرك يا هذا فإني لست ألوك. ولا تزدد من الدنيا فتزداد بها نوك. فتقوى الله تغنيك وإن سميت صعلوك. تناومت عن الموت وداعي الموت يدعوك. وحاديه وإن نمت حديث السير يحدوك. فلا يومك ينساك ولا رزقك يعدوك. متى ترغب إلى الناس تكن للناس مملوك. إذا ما أنت خففت عن الناس أحبوك. وإن ثقلت ملوك وعابوك وسبوك. إذا ما شئت أن تعصى فمر من ليس يرجوك ومر من ليس يخشاك فيدمى عندها فوكا. كأنك قد جاورت أهل المقابر هو الموت يا ابن الموت إن لم تبادري. تسمع من الأيام إن كنت سامعا فإنك فيها بين ناه وآمر. ولا ترمي بالأخبار من دون خبرة ولا تحمل الأخبار عن كل خابر. فكم من عزيز قد رأينا امتناعه فدارت عليه بعد إحدى الدوائر. وكم ملك قد ركمت الترب فوقه وعهد به بالأمس فوق المنابر. وكم دائب يعنى بما ليس مدركا وكم وارد ما ليس منه بصادري. ولم أرك الأموات أبعد شقة على قربها من دار جار مجاوري. لقد دبر الدنيا حكيم مدبر لطيف خبير عالم بالسرائر. إذا أبقت الدنيا على المرء دينه فما فته منها فليس بضائر. إذا أنت لم تزدد على كل نعمة خصصت بها شكرا فلست بشاكر. إذا أنت لم تؤثر رضا الله وحده على كل ما تهوى فلست بصابر. إذا أنت لم تطهر من الجهل والخنا فلست على عوم الفرات بطاهر. إذا لم يكن للمرء عندك رغبة فلست على ما في يديه بقادر. إذا كنت بالدنيا بصيرا فإنما بلاغك منها مثل زاد المسافر. وما الحكم إلا ما عليه ذو النهى وما الناس إلا بين بر وفاجر. وما من صباح مر إلا مؤدبا لأهل العقول الثابتات البصائر. أراك تساوى بالأصاغر في الصبا وأنت كبير من كبار الأكابر. كأنك لم تدفن حميما ولم تكن له في حياض الموت يوما بحاضر. ولم أر مثل الموت أكثر ناسيا تراه ولا أولى بتذكار ذاكري. وإن امرأ يبتاع دنيا بدينه لمنقلب منها بصفقة خاسري. كل امرئ لم يرتحل بتجارة إلى داره الأخرى فليس بتاجري. ولا تعدل الدنيا جناح بعوضة لدى الله أو مقدار زغبة طائري. فلم يرض بالدنيا ثوابا لمؤمن ولم يرض بالدنيا عقابا لكافري. ولم يرض بالدنيا عقابا لكافري.